السلام عليكم اصدقاء، اليوم جيت نشارك معكم كيفاش جاز نهاري في الخدمة. اليوم كيف كتشوفوا عندنا عمره déjà فينينا النهار الاول، واليوم عندنا النهار ديال ال stickage، يعني غندوزو ال cirage ونستيكيو الحيط باش يعطينا نتيجة زوينة، والحيط نيت ديالنا يكون نشف ويكون خدا الوقت ديالو في النشاف. المهم كيف كتشوفوا راه دوزت ال cirage في الاول، وعندنا cirage كندوزوه بالمواس، ما يمكن لك دوزو بالشيفون، يمكن لك دوزو بزاف ديال بزاف، كل واحد كيفاش كيدير ليه. المهم انا كيعجبني ندوزو بالمواس، كيجيني حسن وطريقه زوينة وكيطلع ليا ال brillant. من بعد خديت الليمون، الليمون هي باش غنفيني في الاخر. واخا عندي هاد الهضوره شوية توسخات، ما لقيتش كيفاش نجيب هضوره واحدة اخرى، ولكن القضية ليا غرض. المهم ما كتخليش ليا الوسخ في الحيط. وهنا غتشوفوا كيفاش طلعت النتيجة في الاخر. المهم راه داكشي راه باين من الاول، واخا تيبان لكم الحيط مازال مضبب شوية، ولكن داكشي كامل غيحيد ملي غينشف الحيط. وهنا كيف كتشوفوا الانعكاس ديال la piscine والجرده، يعني الحيط راه زوين brillant، والحيط ما عمرو كيعطيك بحال هاد النتيجة هكا. المهم ملي كتجيبو للظلمه هكا راه ما تيبانش لك، علاش؟ حيت الحيط تيكون 3D، ولكن هنا كيف كتشوفوا شفتو يعني كيعطي لي الانعكاس، الحيط طالع مزيان في ال brillant. هذا السيد اللي خدام معايا كيف كتشوف حتى هو، حيت ضروري يكون عندك العوين ولا يخدم معاك، حيت ما يمكنش تخدم بزاف، ما يمكنش لك تاخذ بزاف ديال الوقت، الناس باغا محلها. المهم انتم كتشوفوا تبارك الله عليه حتى هو. المهم الى عجبكم الفيديو ما تبخلوش علينا بقلب ومتابعة واشتراك وبارطاجيو.